السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في صحه جيده وفي احسن حال. اليوم كما كتشوفوا معنا غادي نخدم معكم الشباكيه اللي هذه هي الوقيته ديالها، اللي كتجي غزاله لا في الشكل ولا حتى في المذاق، وكتجي هشيشه وكتذوب في الفم. ما نطولش عليكم ونخليكم مع الطريقه ديال الاشتغال. غادي نحتاجوا كاس الزيت، معلقه كبيره نتاع الزبده، كاس د المزهر، كاس صغير نتاع الزنجلان يكون محمص ومطحون، معلقه كبيره نتاع النافع حتى هو نحمصوه ونطحنوه، ومعلقه كبيره نتاع القرفه، جوج معالق نتاع الخل، وغادي نحتاجو كاريط نتاع الزعفران، ومعلقه ونص نتاع الخماره ديال الحلوه. غنبداو بسم الله البنات. غادي نديرو كاس نتاع الزيت، معلقه كبيره نتاع الزبده، غادي نديرو كاس نتاع المزهر، كاس صغير نتاع الزنجلان كما قلت لكم يكون محمص ومطحون، معلقه كبيره نتاع النافع، نحاولوا نغربلوها باش الا كانت شي زوائد تحيد، نزيد شويه على حسب داك اللي كيكون مازال ما تطحنش مزيان. حاولوا انكم تطحنوه مزيان. المهم غتجيكم معلقه كبيره، انا بالنسبه بقى لي هنا بزاف على حساب ما تطحنش مزيان. غنديروا معلقه كبيره نتاع القرفه، غادي نديروا جوج معالق نتاع الخل، واحد جوج يكونوا عامرين مزيان، حيت الخل كيساعد باش كتجي هشيشه، كتجي رطبه ديك الشباكيه ديالنا. غادي نعملو الخرقوم، الزعفران
سمحوا لي. كاين اللي كيدير الخرقوم، كيدير الخرقوم والزعفران. انا بالنسبه ليا يعني حاليا غندير غير الزعفران يعني بوحديتو. كما قلت لكم خماره غادي ندير معلقه صغيره ونص. غنجمعوا هذا الخليط. خدموا ديك الزبده مع الخليط اللي درنا. تنسجم مزيان. كاين اللي مكيبغيش يخدم هكا بيديه، كيستعمل الطراب الكهربائي كهاد المرحله هذه. انا بالنسبه ليا كنفضل انني نخدم كلشي بيدي. من بعد ما يعني كما شفتوا حاولت انني باش تنسجم الخليط غادي نضيف الطحين تدريجيا. بالنسبه للطحين راكم عارفين على حسب النوع نتاع الطحين، يعني فورس رطب، وعلى حسب النوع يعني كاين الطحين اللي كيشرب، وكاين الطحين يعني اللي لا، يعني غتبقى عينكم ميزانكم. نحاولوا نديرو تدريجيا باش نتحكموا حنا في ندخلو داك الطحين يعني في العجين. نزيدو الطحين تقريبا، الطحين تقريبا نص كيلو. صافي غنجمع هاد المقادير هذه مع الطحين، نجمعها مزيان وغادي نرجع معكم ان شاء الله. كما قلت لكم انا راني ما دلكتها ما حتى شي حاجه، جمعت غير ديك الخليط اللي قلت لكم، غير جمعته مزيان باش ينسجم يعني الطحين ما يبقاش بيلي. وها هي العجينه ديالنا واجده. دابا غنقبط العجينه ديالي نقسمها لاربعه الاجزاء. كما شفتوا العجينه ها هي ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش رطبه، هانتوما لاحظوا غتكون يعني مسطه. يعني هكا العجينه ديالنا طابيت.
ها العجينه ديالنا واجده. غادي نقطعوا العجينه، غنهزو عجينه وحده يعني اللي غنخدمو دابا بالمدلك، والشي باقي غادي نغطيوه يعني بالسلوفان الساح. غادي نعرف العجينه ديالي وانا معكم. كما قلت لكم، دابا المرحله اللي درت انني هزيت مايزينا، يعني فضيت المكان تاع الشغل ديالي، صاوبت يعني فيه مايزينا. هي ما غتلصقش ولكن احتياطا يعني نديرو مايزينا ماشي طحين. ودابا كنبدا نخدم العجينه ديالي، يعني غنخدمها مزيان. هانتوما يعني العجينه ما كتلصق ما والو. كنبقى انا كنخدم وانا كنطوي باش العجينه ديالي كتخدم يعني مزيان كتطلق. كنتبع بهذه المرحله وانا كندير وانا كنطوي كما كتشوفوا. هي حتى في حاله ما درتوش مايزينا راه ما كتلصق ما والو، يعني الا لاحظتوا ما كانش شي غير ما بقاش فيه، رغم ذلك راه ما كتلصق ما والو. صافي وغنتبعوا بهذه الطريقه حتى نكملوا يعني العجينه ديالنا كامله. وديك الساعه ان شاء الله غادي نتواصل معكم باش نكمل لكم البقيه. بالنسبه ملي غنساليو العجينه ديالنا كامله غادي نغطيوها بالسلوفان وغادي نخليوها ترتاح شي 10 دقائق هكاك، وغادي نبداو نطلقوا باش نكملوا يعني الطريقه نتاع التقطاع. غنتواصل معكم ان شاء الله باش نكملوا الخطوات اللي مازال. كما قلت لكم نخليوها ترتاح شي 10 دقائق، حتى خليتوها يعني اكثر ماشي مشكل، ما عندكمناش تخافوا هكا. يعني حنا دابا هي العجينه ديالنا غادي نحاولوا اننا نطلقوها باش ان شاء الله ديك الساعات غادي نطبعوها. بسم الله. نحاولوا نطلقوها. نتوما العجينه ديالنا هي مطلوقه مزيانه، نزيدو نطلقوها ما نخليوهاش غليظه باش تجينا زوينه. انتم كما شفتوا يعني ما كتلصق ما والو. ما كتلصق كتقطع لينا العجينه هي مزيانه هذا في يدينا. دابا بما اننا طلقنا العجينه ديالنا مزيان رقيقه كما شفتوا. هانتوما ما عرفتش واش باينه في الكاميرا، يعني رقيقه دغيا كتهز الماء. غادي نبداو كنرشمو. عندنا هذا الرشام هذا خاص بالشباكيه. الا ما كانش عندنا هذا غادي نقطعو الشباكيه
ليه هكا طول على شكل قول مستطيل، بحال هاد الشكل هذا. يعني غنقطعو الطول ونبقاو نقطعو على شكل مستطيل، ومن بعد غادي نديرو 4 د الشراطين من الفوق من الوسط عفوا، ما نلقيوهمش للتالي. بسم الله. شوفوا باش تشوفوا الشكل يعني اللي كتعطينا قطع ناضي. غادي نكملوا على هذا النحو هذا، وغنرجع معكم باش نوريكم الطريقه نتاع يعني الطريقه اللي غنديروا باش غنطويو الشباكيه. دابا يعني حنا كملنا التقطيع نتاع الشباكيه ديالنا كما قلت لكم بهذا الشكل هذا. دابا غتجي العمليه نتاع الطويان، يعني غنوريكم كي غنديروا نطويو الشباكيه. هانتوما ما عرفتش واش باين لكم في الصوره ولا لا. غادي نقطعوا هذه الجهه الاولانيه ونخليو الجهه وحده نهزوها وحده نهبطوها لتحت، ونوليو نلصقوا الثالثه مع الاولى، ونهبطوا الرابعه ونلصقوا الخامسه مع الثالثه هكذا على هذا الشكل. ملي غنقلبوا غنلقاو الجوج اللي ما لصقناش غنلصقوهم مع بعضياتهم هكذا، وغنقلبوا على هذا النحو. كنلقاو ملي كنقلبوا كنلقاو هاد الجوج هادي وهادي غنلصقوهم مع بعضياتهم نضربوهم هكذا باش ما يتحلوناش يعني في الطياب فاش نبغيو نطيبوا. وغنوليو نقلبوا الشباكيه ديالنا هكا وغنبركو عليها في الجناب هكذا. غنبركو ونكحزو هكذا شويه في ها هي الشكل ديالنا. نولي نجرب معكم واحده اخرى بالنسبه اللي ما انتبهش مزيان. غادي نقطعوا هي الشباكيه ديالنا، ها هي نقطعوا الاولى ونرخيو الثانيه ونقطعوا الثالثه نديروهم فوق الاولى ونرخيو الرابعه نقطعوا الخامسه نديروها فوق الثالثه هكذا. منين غنقلبوا غنلقاو الجوج ها هما هادي وهادي اللي طلقنا في الاول وغنلصقوهم مع بعضياتهم هكا وغنقلبوا الشباكيه ديالنا غنلقاو هادي وهادي. هانتوما راه كنظن باينه في الصوره، هادي وهادي غنلصقوهم بجوج باش ما كتحلناش الشباكيه ديالنا، وغنقلبوا اللوجه ها هي غنحطوها ونبركو عليها في الجوانب. كنظن راه الطريقه راها واضحه، ها الشكل ديالها. خصني نوريكم الطريقه نتاع التقطيع بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذا القالب هذا. كما قلت لكم قبيله بغيت نوريه لكم يعني بالتطبيق ماشي غير شفوي. يعني غديروا خلاص الجره، يعني طريقه سهله ما فيها حتى شي صعوبه. تحيدوا الزائد غتقطعوا يعني يكون ميزانكم، يعني غتشوفوا نتوما باش تكونوا يعني يتكون لكم مستطيل تقريبا هكذا كما بينكم. نقطعوا الجوانب يعني هكا كما كتشوف. ها هي السنت ديالنا، يعني من هذا غنكونوا غنقطعوا على اساس مستطيل يعني ماشي مربع،
ما غنقطعوش، يعني نفس هاد المسافه اللي هنا هاد المسافه اللي هنا غتكون اكثر من المسافه اللي هنا، يعني شكل مستطيلي هكذا هكذا. غنجيو في وسط كل وحده غادي نديرو 4 نتاع الخطوط، ما نلصقوهاش من الراس حتى للراس، غنديرو 4 د الخطوط او 5 نتوما على حسب الحجم اللي باغيين. يعني بالنسبه نديرو 4 د الخطوط من الافضل هكذا على هذا الشكل هذا هكذا. غيعطينا نفس النتيجه نتاع هذا القلب هذا. وغنديروا الطريقه كي قلنا نتاع يعني الطريقه باش طوينا فيها هادي كما قلت لكم قبيله، يعني الطريقه بسيطه واضحه. نقطعوا هذه مع هذه الجوج اللي كيبقاو لنا بجوج بيهم هكذا. كما قلت لكم غنلقاو هذه غنلصقوها كما قلت لكم نفس الطريقه. غنقلبوا الشباكيه ديالنا ها هي على هذا الشكل، غنجمعوها من هنا نديروا الجوانب. بالنسبه للجوانب اللي ما غيبغيوش طوالين ولا هذا بغيتو نقصاو غير اما طويوهم على هذا الشكل هكا غير هكذا وتبركوا تقرصوا عليهم، اما تقطعوهم بالموس على هذا الشكل هذا. دابا من بعد ما يعني درنا الطاوه ديالنا ولا هذا يعني فيها الزيت نخليوه يسخن، نبقاو نجربوه باش تسخن بالطريف د العجينه هكا نلوحوها بحال اللي كتشوفوها هي باش نعرفوا بان الزيت ديالنا سخن ولا لا. ملي تبقى ديك العجينه تبقى هكا بحال اللي كتغلي غنعرفوا الزيت ديالنا راه صافي واجد. وغنبداو نلوحوا الشباكيه ديالنا غير بشويه. بسم الله. هي كطيب الشباكيه ديالنا تاخد يعني اللون الذهبي. شوفوا على حسب، يعني كاين الناس اللي كيبغيها مفتوحه شويه، كاين الناس اللي كيبغيوها مغلوقه. يعني بالنسبه لي انا كتعجبني شويه مغلوقه حتى شكلا. يعني بالنسبه لهذا اللون هذا بركه عليه، هذا اللون تاع اللي كتشوفوه هنا، يعني هذا اللون اللي خص يكون تاع هاد الجهه هذه اللي كتشوف. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يزيدوا يغلقوها شي شويه لا غنزيدوها شي شويه. يعني بالنسبه للون ديالها يعني الطبيعي كيوصل لهذا اللوين هذا اللي كتشوفوه هنايا، اللون الذهبي صافي بركه. كتهزوها من هنا هكذا، شوفوا اللوين اللي كيعطي، تقطروها مزيان وغادي تلوحوها في العسل اللي غنكونوا حضرناه من قبل. نديروا فيها العسل مزيان، نخليوها يعني في العسل مزيان. ملي تقبط العسل مزيان غادي نوريكم المرحله المواليه. نشوف بعدا داكشي اللي عندي انا في الطاوه باش ما يتحرق لياش. كما قلت لكم كنديروا الشباكيه ديالنا ها هي يعني في العسل، تخليوها تشرب العسل مزيان عاد تخرجوها منه كما كنديروا حنا دابا. غتصوها في العسل وخليوها باش تشرب العسل مزيان. من بعد غنهزو هاد الشباكيه اللي درنا في العسل وغادي نديروها هنا باش تستقطر بشي شبيكه ولا هكا كسكاس ولا المهم نتوما وفين بغيتو باش تستقطر داك العسل.
يعني وكيف ديروا يعني الشباكيه كيف تحطوها هنايا. غادي ديروا لها الزنجلان يعني وهي باقا سخونه، كيف تحطوها ديروا لها الزنجلان. نكمل الخدمه ديالي القليان ديالي الشباكيه وغادي نوريكم الشكل الاخير ان شاء الله. ما قلت لكم انا كنصاوب الشباكيه ديالي في العسل، كنخليها شي شويه على بال ما تقبط العسل مزيان. داك الساعات كنهزها نشفها شي شويه يعني على حساب داك العسل باش يهبط، وكنحطها في الكسكاس ولا الشبيكه ولا كيما قلت لكم اللي عندكم بحال هكا. ملي كنحطو كنديرو يعني اي حاجه نزلناها كنديرو فيها الزنجلان. هي الشباكيه ديالنا واجده كما شفتوا، يعني شكلا رائعه، وفي المذاق جات هشيشه بزاف وغزاله. بالصحه والراحه وقبلوا عليا، مرحبا بكم عندي. وما تنساوش تعملوا جيم وتابوناو معايا وتبارطاجيو باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. تحياتي للجميع، مع السلامه.